سلام تعنا هبلي كم يتنحكم زخبركم تملكتنا نزعلت زيز مرزنا يوم حاضرت زينات حزنا قريبنا لنا فلما نبز مرزنا زينا خنسجر هزبي زوبا معراب تجراي بسنكت انت تاوكينات عبرسة طفعاتن يركب زبالة مجلس من محدار زوبا معراب تجراي زخف اسكيات مكراني حلف قالو يلو هزب زوبا معراب تجراي كم هزبي تقليلو خطف انت ميتن حمامن كم مسارح انت تكوينو نخقصل بمقبار حزون باشحات زقصر هزبنا يحلق قالو يلو ام مجلسيو نايزي ببغزي زقصل زلو انت هزبي زوبا معراب تجراي مقصلتا زخنه ابز حلف ورح مسكرم اما اخل معقب تمزابلتي 7 كاري مقله كلته هزانات بزبئي تنخيسهم اتحاده هيوتون تحلف اتاقاليت هزان دما كاموت مترافا ازخاخيرو بتمساسالي بشومونتا تحساس كلتشحن 10 شومونتا عامة مرت ليتي افت معقبي زبئاتيو هزان كوسد كبل بناي هزب حاجز اتهزان كدحن كيلو اتم محدار حزون وعلى بريتوريا بزي متقبارو هزب زوا معراب تجراي ابزخاف امكرا يركب زبلا اتم محدار وعلى بريتوريا بملؤنت كتكبر دما تصوعون بريزيدنت جيزياو من محدار تجراي تادس ورده اب حافشاو قدايات مس فيدرال منغست نمزتاي ناب اديس ابا جيشوم بيصفت بريزيدنت كم زحبرو اتم بريزيدنت اب حافشاو كنتات مس فيدرال منغستي نمزتاي حدا الاخت تجراي حيزوم تحسا شومونتا كلتشحن 10 شومونتا عامه مرت ناب كتما اديس ابا اقنعهم الله كم حبريتا بيرو صحفت بريزيدنت زينانا انت نقصل محبر مناسي افريتي حاصينه مصينن عنصيتن شرندا سلاسه نسوسا سدراسواتن قدات اكلن لعلي 300 شح بر حاجزو حاجز تجبرلهم سدراسواتن حربنياتاتن ازوم محبرات نخالوت تكالاتن سبهافتن مرأيا خوينم አለው ይሎም አካይድ ስራሕ እታ ማህበር አይተምሩጽ ሓድጉ ንሱሳ ስድራስዋትን ጉዳት አካልን ነፍስ ወከፎም 5000 ብር ከም ዝሐግዙን በተወሳኺ ን50 ስድራስዋትን ሃርበኛታትን ዕድል ስራሕ በመፍጣር ህይወቶም ክመርሑ ይሰርሑ ከም ዘለው ተዛሪቦም ከም ጸብጻብ መለስ አባዲ أوردا أحساءات أبيات جباب استخصته حمام عنفرور حاموش تخفتات مويتن كفتم زموتهم حرصت أي تجورز أركان تخلى مريمن أي تأرجع وهاي لسلاسين بوجن سوميا هفت إنسسا حكمنا ودقف كم زي تجبر لهم تزاريبهم حكيم هفت إنسسات هوردا دكتور تسفاي تخلي أوردا أحساء تفتر حمام عنفرور كفتي كافتن تشعت زحمما اتن حموشته كم زموتن إذا حمام مبزحتيو أبزي تقطعوا إنسسا زخصت مخانو حبيرهم التحابر كيد سرح هفت إنسسا تهوردا أيت تولد فسها حمام عنفرور كفتي بفيروس محلالف كم زخنن هزبي إنسسو بتحمام قدم متقعن كختب كم زلو وقليصم اتحمام نابقال خوابي كي لابع وفر خطابة الناتو هابا خمز ركب دما ركبن حبريتان ورد حساء قليصم من محدار كتما شرارو مس بروجكت لمعات من كايت عنتو سدتنياتات تفاسس ربا مولغو ابز بحال كبابي 14 كوعت غدا قدماي مسلو يسالط كمزلو افليتو مكتل حلافي بيت صحفه زفر قطبا ايته تسفا مريم مبراهتم كافتن كوعتا استتحازا 14 غدا قدماي مسلو زاغيد 5 غدا قدي كمستزازما غليصم اكايد سراح بروجكت لمعات من كايت عنتو سدتنياتات ايته معازا غبر يسوس اتن زكوعتا زلوا غدا قدماي مسلو نلعلي إسران حموشتن هكتار مريت زلمعن نلعلي 7 وجنات تتقمت زغبرا ب10 مليون بر بجت يسرحا خمزلوا تغليصو كم حبريتان ركبن كتما شرارو نابناي وصا زينان تنسجر بريزيدنت دونالد ترامب نحموشته هاجرات اقدا مغشا ناو امريكا
ኣንቢሮም ዋይት ሃውስ እቲ ገደብ ድሕንነት ኣሜሪካ ንምሕላው ዝዓለመ ምዃኑን ካብ ጥሪ 1 2026 ኣቆጻጽራ ኣውሮፓውያን ጀሚሩ ኣብ ግብሪ ክውዕል ምዃኑ ተገሊጹሎ እዚ ኣብ ልዕሊ ቡርኪና ፋሶ ማሊ ኒጀር ደቡብ ሱዳንን ሶርያን ከምኡውን ወነንቲ ፓስፖርት ምምሕዳር ፍልስጤምን ዝኾኑ ተጓዓዝቲ ግብራዊ ክኸውን እዩ ነተን ቅድሚ ሕጂ ብኽፋል ገደብ ዝገበረለን ላኦስን ሴራሊዮንን ናብ ዝርዝር ሙሉእ እገዳ ብምስግጋር ኣብ ልዕሊ ናይጀርያ ታንዛንያን ዚምባብዌን ሓዊሱ ካልኦት 15 ሃገራት ከፊላዊ ገደብ ኣንቢሩ ይርከብ ትራምፕ ኣብ ጥሪ 2025 ኣቆጻጽራ ፈረንጂ ናብ ዋይት ሃውስ ካብ ዝምለሱ ንድሓር ቁጽጽር ኢሚግሬሽን ክጠናኸር ዝገበረ ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ ወጻኢ ሃገራት ኣብ ዝካየድ ስርዓታት ምርመራን ምጽራይን ፍሽለት ስለዘሎ እቲ እገዳ መገሻ ኣድላይ ምዃኑ ተገሊጹሎ ሰበስልጣን እታ ሃገር ልዕሊ ዝተፈቐደልካ ናይ ቪዛ መዓልቲ ምጽናሕ ዘየተኣማምን ሲቪልያዊ መዛግብቲ ብልሽውና ግብረ ሽበራዊ ንጥፈታትን ዝተሰጎጉ ዜጋታት ኣብ ምቕባል ምትሕባር ዘይምህላውን ምኽንያት እቲ ዝውሰድ ዘሎ ስጉምቲ ምዃኖም ሓቢሮም ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ቅድም ኢሉ እውን ኣብ ልዕሊ ኤርትራውያን ዝርከብዎም ዜጋታት 12 ሃገራት ናይ መገሻ እገዳ ኣንቢሮም ምንባሮም ዝዝከር እዩ حصرت زينات ساعات زازمنا لوام قبل كده مساكم تصنيحي زرزرنا تقربنا زايد كملسكم